السلام عليكم خوتي المغاربه، كلشي بخير. هاد الفيديو كنوجهو للفرق ديال البطولة الوطنية المغربية اللي كتقول حنا في الاحتراف، وما كيبان ليا حتى شي احتراف. بلا ما نهضر على اداء اللاعبين وال contrôle والمهاجم كيفاش كيفكر وكيفاش ال centrage وداك الشيء، داكشي من بكري كاين عندنا في المغرب، ما كاينش شي حاجه. قليل كتجي شي contrôle ولا شي واحد تيدير لك شي كره في 300 ماتش. انا كندوي على الديربي، بالاخص الديربي ديال الدار البيضاء ديال الرجاء والوداد، واحتراماتي للجماهير البيضاوية بجوج. وانما كنهضر على هذا الماتش هذا، الديربي اللي كيسالي ب1-1 وكيتلعب بديك الطريقة بديك الجو بديك، راه ماشي ديربي. الديربي اقل حاجة خصو يكون فيه الاداء، ال rythme طالع. انا هذاك الديربي كنعتبروه فحال جميع اللقاءات اللي كيتجراو في المباراة، عادي، بدون ما يبقى يكبروه من بشهر ولا ب15 يوم حق الديربي قرب. صراحة الديربي هو الديربي بين الجماهير، ملي كتكون كتعطي حتى اللاعب تيكون ناعس كتزيد فيه تفيقو الصفاره. ملي كيكون الجمهور صافي اللاعب كيزيد ينعس، هو اصلا ناعس. الصراحة حاليا دابا اللي كنوجه هو الديربي الشمال، هو اللي دابا ولا فيه الضوء وكيتلعب بجوجهم فراقي، يعني ما عندوش ما كيتحاملوش، وانما كاين هذاك اللقاء ديالهم بحال اللي كيتعتبر ديال الكلاسيكو الاسباني. اما بالنسبة للرجاء ولا الوداد ما مباراة ما حتى شي حاجة، انسان داكشي باين، يعني فريق كيسجل والفريق الاخر عاوتاني كيولي هو اللي هاجم ويجيب التعادل، والماتش كامل غير شتيف وخبيط وتهراس وزيد وزيد وزيد. انا بعدا انا ضد الفكرة ديال الانسان تيقول لك الديربي قراب، الديربي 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 سالا نهار 4-4، باش تعرفوا دوك الماتشات ما تيكونش فيهم التلاعب وتيكون فيهم الاداء وتيكون فيهم بزاف، يعني الديربي كتدخل فيه شي خوضات. يعني كاس محمد السادس داز في هذاك الكاس، داز هذاك الماتش، داز هذاك الماتش، يعني ما دخل فيه لا سمساره لا تلاعبات، يعني ماتش داز حربي. اما حاليا دابا ما بقاتش كره في المغرب. وتحية للديربي الشمال اللي باقي كيتلعب بالنية وكيتلعب بهذاك الاصرار. السلام عليكم.